الرحمن الرحيم. السيد عامل إقليم سطات، السيد الرئيس الأول لمحكمة الاستئناف، السيد الوكيل العام للملك لدى محكمة الاستئناف، السيد رئيس المحكمة الابتدائية، السيد وكيل الملك لدى المحكمة الابتدائية، السيد رئيس المجلس الإقليمي، السيد رئيس المجلس البلدي، السيد القائد الجهوي للدرك الملكي، السيد القائد الإقليمي للدرك الملكي، السيد القائد الإقليمي للقوات المساعدة، السيد القائد الإقليمي للوقاية المدنية، السيد رئيس جامعة الحسن الأول، السادة عمداء الكليات ومدراء المدارس العليا، السيد رئيس المجلس العلمي، السادة البرلمانيون والمستشارون، السادة المنتخبون، السادة ممثلو وسائل الإعلام، السادة رؤساء المصالح الخارجية. أيها الحضور الكريم، تحتفل أسرة الأمن الوطني اليوم وكما تعلمون بالذكرى 61 لتأسيسها، ذلك أنه في مثل هذا اليوم من سنة 1956 أصدر المغفور له محمد الخامس تغمده الله برحمته الظهير الشريف رقم 51/115 المتعلق بإحداث المديرية العامة للأمن الوطني، تأكيدا لرغبة بطل التحرير في تجسيد التحرر الوطني من نير الحماية والتبعية. ولا زالت هذه المؤسسة تحظى بالاهتمام المولوي السامي منذ تأسيسها. أيها السيدات والسادة، لقد شكلت سنة 2016 محطة فارقة ومفصلية في تاريخ المديرية العامة للأمن الوطني. إنها سنة العبور الآمن نحو العصرنة والحكامة الرشيدة لقضايا الأمن، وسنة إرساء آليات التخليق والنزاهة والشفافية، وهي أيضا سنة تطوير وتحديث بنيات الشرطة والرفع من جاهزيتها عن طريق الاستثمار في العنصر البشري ومراجعة منظومة التوظيف والتكوين الشرطي. ولذلك فإن سنة 2016 ستبقى تاريخا موسوما في وجدان أسرة الأمن الوطني. ففي هذه السنة اعتبر جناب الشريف أسماه الله وأعز أمره الأمن مسؤولية كبيرة وأمانة عظمى، مشيدا بفعالية المصالح الأمنية وبتضحياتها الجسام، مشددا على ضرورة مواصلة تخليق الإدارة الأمنية وتطهيرها. وفي هذه السنة أيضا أرسى جلالته الكريمة دائما مفهوم جديد ومتجدد للمرفق العام الأمني، ذلكم المرفق العمومي المندور لخدمة المواطنين والأجانب المقيمين والزائرين، والمنفتح إيجابا على محيطه الخارجي، والذي تتطبع خدماته بطابع الجودة والفعالية والسرعة. أيها السيدات والسادة، إنه بالنظر لما تحظى به مؤسستنا العتيدة من اهتمام مولوي، فقد تضمن الخطاب الملكي السامي الذي ألقاه صاحب الجلالة والمهابة الملك محمد السادس نصره الله وأيده بتاريخ 30 يوليو 2016 بمناسبة الذكرى 17 لتربع جلالته على عرش أسلافه المنعمين المقتطفات التالية: إن صيانة الأمن مسؤولية كبيرة لا حد لها لا في الزمان ولا في المكان، وهي أمانة عظمى في أعناقنا جميعا. وأود هنا أن أعبر لمختلف المصالح الأمنية عن تقديرنا للجهود الدؤوبة والتضحيات الجسيمة التي يقدمونها في القيام بواجبهم الوطني، كما أشيد بالفعالية التي تميز عملها في استباق وإفشال المحاولات الإرهابية التي تحاول يائسة ترويع المواطنين والمس بالأمن العام. وإننا نقدر الظروف الصعبة التي يعمل فيها نساء ورجال الأمن بسبب قلة الإمكانات، فهم يعملون ليلا ونهارا ويعيشون ضغوطا كبيرة ويعرضون أنفسهم للخطر أثناء القيام بمهامهم. لذا ندعو الحكومة لتمكين الإدارة الأمنية من الموارد البشرية والمادية اللازمة لأداء مهامها على الوجه المطلوب، كما يتعين مواصلة تخليق الإدارة الأمنية وتطهيرها من كل ما من شأنه أن يسيء لسمعتها وللجهود الكبيرة التي يبذلها أفرادها في خدمة المواطنين. إن مصداقية العمليات الأمنية تقتضي الحزم والصرامة في التعامل مع المجرمين ومع دعاة التطرف والإرهاب، وذلك في إطار الالتزام بالقانون واحترام الحقوق والحريات تحت مراقبة القضاء. وأمام تزايد التحديات الأمنية والمؤامرات التي تحاك ضد بلادنا، أدعو لمواصلة التعبئة واليقظة. انتهى النطق الملكي السامي.
وتنفيذا للتوجيهات المولوية السامية وفي إطار الحكامة والتحديث، فقد تبنت المديرية العامة للأمن الوطني استراتيجية أمنية يشرف عليها السيد المدير العام للأمن الوطني، ارتكزت بالأساس ومنذ أن حظي بالثقة المولوية السامية على تعزيز أجواء الثقة وبناء جسور قوية بين المواطن وبين المرفق العام الأمني، وتبنت خارطة طريق ومخطط عمل مندمج شمل تجويد الخدمات الأمنية المقدمة للمواطنين، وذلك بغية النهوض بالشأن الأمني والوقاية من الجريمة والحيلولة دون وقوعها، حيث أفرزت الاستراتيجية الأمنية حصيلة همت في شقها المتعلق بتحديث البنيات الأمنية ومواكبة الامتداد الحضري وتدعيم القرب المجالي للشرطة مع التجمعات السكنية الجديدة، خلق مناطق ومفوضيات ودوائر أمنية، والارتقاء بأخرى إلى مفوضيات وإحداث وحدات متنقلة لشرطة القرب. تم تفعيلها ببعض المدن الكبرى ذات الأهمية كالرباط وسلا ومراكش لتشمل مدينة فاس قريبا، وتمتد بالتالي في الأمد المنظور إلى مختلف الولايات الأمنية. كل ذلك يرتبط بالإصلاح العميق للنظام الشرطي الذي يعد من مرتكزات الحكامة الأمنية الجيدة. ومن أجل تحسين مقاربة الشرطة في ظل تعزيز الثقة في الخدمات التي يقدمها الخط المجاني رقم 19 وبغية تقليص مدة التدخلات الأمنية من خلال الحركة الدؤوبة للوحدات الأمنية بالشارع العام، فقد تم تقليص المدة مثلا بمدينة الرباط من 7 دقائق إلى 3 على أمل تخفيض المدة إلى دقيقة واحدة، وذلك عن طريق خلق وحدات متنقلة لشرطة النجدة والمعروفة اختصارا ب UMPS، كما هو الشأن لإحداث فرقة مركزية للتدخل بالرباط والمعروفة اختصارا BGCI، و8 فرق جهوية للتدخل في انتظار تعميمها مستقبلا، مهمتها التدخل في الأزمات الأمنية الكبرى لإيقاف عناصر الشبكات الإجرامية والتفاوض لتحرير الرهائن ومداهمة الغرف الآمنين المشتبه فيهم والمعروفة اختصارا ب BRE، علاوة على خلق مجموعتين للبحث والتدخل والمعروفة اختصارا ب GRE بكل من فاس وسلا لتعزيز العمليات الميدانية لمكافحة الجريمة وتدعيم الفرق اللاممركزة للشرطة القضائية والأمن العمومي. كما تم إحداث 4 فرق جهوية للشرطة القضائية والمعروفة اختصارا BRPG بمدن البيضاء وفاس والرباط ومراكش، وتتحدد مهمتها في مباشرة الأبحاث والتحريات في الجرائم الاقتصادية والمالية وقضايا الفساد المالي. كما تم أيضا إحداث 16 مجموعة جديدة للمحافظة على الأمن والنظام، من بينها 10 مجموعات متنقلة للأمن و5 مجموعات لمكافحة الشغب ومجموعة للتدخل السريع بمدينة الرباط، فضلا عن خلق مجموعتين ولائيتين لحماية المصالح الأجنبية بكل من الرباط والبيضاء. ومن جهة أخرى فقد ارتكزت الاستراتيجية الأمنية على الدعم اللوجستيكي الذي لم يشهد له مثيلا من قبل، حيث تم تزويد الولايات الأمنية بمعدات آلية ومكتبية هامة تجلت في توفير السيارات لجل المكونات الأمنية بحلة جديدة وزي رسمي متكامل بمعايير جمالية عالية يضاهيان بذلك التوجهات الأمنية العالمية في ظل الإحساس بالأمن وتعزيز جو الثقة بين مصالح الشرطة والمواطن. كما وجبت الإشارة أيضا إلى تجويد الخدمات الإدارية، حيث حرصت هيئة الأمن الوطني على جملة من التحسينات والتبسيطات والمتعلقة بالتسريع في الحصول على البطائق التعريفية في وقت وجيز بمقر القنصليات المغربية ببروكسل وأورلي ومارسيليا كمرحلة أولى، إصدار وثائق وسندات الإقامة والتأشيرات للأجانب واللاجئين وطالبي الهجرة، وتيسير وتقليص آجال الحصول على الوثائق الإدارية، وإدراج معايير الأمان بيومترية لفائدة المواطنين عموما من بطائق السوابق، رخصة حمل السلاح غير الظاهر ورخص المتفجرات، فضلا عن سندات الإقامة الخاصة بالأجانب. وفي إطار الدعم هذا فقد تم فتح المجال واللجوء إلى التدبير المحلي للحاجيات المحلية عن طريق الاستجابة الفورية للمتطلبات ذات الصلة بالتجهيز، وذلك عن طريق فتح الباب أمام طلبات العروض تفعيلا للشفافية وتكافؤ الفرص. ويتوسع آثار الاستراتيجية الأمنية ليشمل النهوض بالأوضاع الاجتماعية للموظفين، وذلك عن طريق تخصيص منح خاصة للموظفين ذوي الدخل المحدود، وفتح باب الترشيح للمناصب الشاغرة في إطار الشفافية وإقرار مبدأ تكافؤ الفرص، وبالتالي وضع حد للمحسوبية، ناهيك عن إنهاء التأخير الذي كان حاصلا بالترقيات العامة للموظفين
وتصفية مخلفاتها لتصبح محينة وتشمل ذوي الحقوق دون تأخير. ولم يفت الاستراتيجية الأمنية كذلك التطرق إلى إعادة تأهيل الخلايا المكلفة باستقبال النساء المعنفات وتلك الخاصة بفرق الأحداث، حيث تم وضع دلائل للدعم النفسي رغم إشارة الخلايا وتطعيمها بشرطيات من العنصر النسوي مؤهلات لذلك، ناهيك عن الاستعانة بأخصائيين في علم النفس لتقديم المساعدة لهذه الفئة والتي تكون ضحية لأنواع متعددة من الاعتداءات. كما اعتمدت الاستراتيجية أيضا خلق مصالح لحفظ الأدلة على مستوى الولايات الأمنية وفرق للتكوين المستمر تروم التذكير بالقواعد والضوابط المهنية والحفاظ على أخلاقيات المهنة وإطلاع المكونات الأمنية على المستجدات. ولا يفوتنا في هذه المناسبة أن نشير إلى أن استراتيجية السيد المدير العام للأمن الوطني قد ارتكزت من جهة أخرى على التأطير التنظيمي، حيث أصدر سيادته عدة مناشير ودوريات تروم النهوض بالوضع الاجتماعي للموظفين، خصوصا ما يتعلق بالجانب الصحي والرياضي وتنظيم الرخص السنوية والعطل الاستثنائية، ناهيك عن التأطيرات المهنية والتي تشكل دليلا يمكن اعتماده لتفعيل النصوص القانونية والتنظيمية، علاوة على الدورات التكوينية التي يحتضنها المعهد الملكي للشرطة والتي تضفي بين الفينة والأخرى القيمة المضافة، نظرا لاعتمادها سلسلة من التخصصات في عدة مجالات أمنية تتماشى مع التطورات البشرية والتقنية المعلوماتية. أيها السيدات والسادة، لقد أبانت التدخلات الأمنية التي تباشرها الولاية الأمنية بالسطات في إطار الاستراتيجية المديرية وفي مجال تدعيم الأمن ومكافحة الجريمة بداية من شهر ماي 2016 إلى غاية شهر أبريل من السنة الجارية على أنها كانت إيجابية ولقيت استحسان الساكنة لما فرضته من اطمئنان ورقي أمني، وذلك وفق ما أفرزته الإحصائيات التالية: عدد القضايا المسجلة 19249، عدد القضايا المنجزة 16920، وقد بلغت نسبة معالجة القضايا 87.90%. عدد الأشخاص المبحوث عنهم والذين تم إيقافهم 3424. عدد الأشخاص الذين تم تقديمهم من أجل تهم مختلفة أمام العدالة 12669. عدد الأشخاص الذين تم التحقق من هوياتهم 71090. أما بخصوص الاتجار في المخدرات وباقي المؤثرات العقلية الأخرى، فإن مصالحنا المختصة تعمل جادة على استئصال الظاهرة وتطهير أوكارها ليبقى ما يروج خصوصا داخل المدينة يكون مصدره مراكز أخرى. ولا تفوتنا الإشارة إلى أنه بالنظر لما تشكله المؤسسات التعليمية من اهتمام خاص لدى مصالحنا، فإن هذه الأخيرة تعمل بواسطة فرق خاصة وباقي المكونات الأمنية على تطهير محيطاتها من كل الشوائب ومن كل ما يعكر صفوة التدريس وحماية القائمين عليه، علاوة على عمليات تحسيسية بشكل دوري لفائدة التلاميذ في مجالات متعددة ذات الارتباط بالوقاية من كل ما من شأنه أن يساهم في الانحراف أو التعاطي للظواهر السلبية، وذلك تحت إشراف وطر أمنية كفءة. وفي نفس السياق فإن مكونات الأمن العمومي وإسهاما منها في حماية الأرواح والأجساد من الجرائم الخطئية والتهورات المرورية تعمل جاهدة على ضبط المخالفات وفرض احترام القوانين والنظم ذات الصلة، وخصوصا ما تعلق بالسرعة وعدم احترام شروط الوقوف والتوقف، وقد أفضى هذا التشديد على احترام النظم إلى تقليص واضح في ظاهرة ارتكاب حوادث السير. وأخيرا فإن الاستراتيجية لم يفتها مجال التواصل، حيث أولى السيد المدير العام للأمن الوطني أهمية كبرى من خلال نهج سياسة انفتاحية على المحيط الخارجي للمؤسسة والتواصل مع وسائل الإعلام المختلفة في حدود ما تسمح به المقتضيات القانونية وما يتيح لكافة مكونات الرأي العام الوطني للاطلاع على مختلف أوجه أعمال المصالح الأمنية. وفي هذا السياق فقد تم إحداث بنية أمنية مكلفة بالتواصل قوامها 20 خلية، واحدة مركزية و19 جهوية، تتفاعل باستمرار مع وسائل الإعلام، تتجاوب مع مطالبهم في حدود مراعاة الخط الفاصل
بين حرية النشر وتقيداته وما تقتضيه مراعاة سرية الأبحاث. أيها السيدات والسادة، إن أسرة الأمن الوطني بولاية الأمن بسطات أطرها وموظفيها وعلى رأسهم السيد والي الأمن، وهي تحتفل بهذه الذكرى الخالدة كباقي الولايات الأمنية، تغتنمها فرصة لتعبر عن استعدادها الدائم والمستميت لبذل كل الجهود والتضحيات خدمة للمواطنين وحماية لأرواحهم وأعراضهم وممتلكاتهم، تنفيذا لتعليمات وتوجيهات المديرية العامة للأمن الوطني. ولا يفوتنا بهذه المناسبة كذلك أن نوجه عبارات الشكر والامتنان إلى السيد عامل إقليم سطات على المساندة والدعم اللامشروطين للجهاز الأمني واهتمامه الفائق بالشأن الأمني، وذلك لاستجابة سيادته للمقترحات الأمنية ذات الصلة بالعيوب والنقائص الأمنية للإقليم. كما نتقدم أيضا بالشكر إلى السلطة القضائية وعلى رأسها السيد الوكيل العام للملك والسيد الرئيس الأول بمحكمة استئناف وباقي المسؤولين القضائيين لما يسدون لضباطنا من توجيهات ونصائح تنير طريقهم في مجال التحقيقات والأبحاث التمهيدية والتلبسية. ونخص بالشكر كذلك السادة المسؤولين الجهويين والإقليميين من درك ملكي وقوات مساعدة ووقاية مدنية وباقي السلطات المحلية والمنتخبة لما نلمسه فيهم وبدون استثناء من تنسيق وتعاون. ولا يفوتنا أيضا أن نوجه خالص الشكر للسيد رئيس جامعة الحسن الأول بسطات على روح التعاون واستعداده الدائم للمساهمة في رفع مستوى التحصيل المعرفي لأطر موظفي الأمن الوطني في إطار الشراكة التي تربط المؤسسة الجامعية بالمديرية العامة للأمن الوطني. وفي الختام، إن أسرة الأمن الوطني بسطات تنتهز مناسبة هذه الذكرى لتعرب عن ولائها وتعلقها الدائم بالسدة العالية بالله، وتقدم فروض الطاعة إلى صاحب الجلالة والمهابة محمد السادس نصره الله وأيده، معلنة عن ولائها وتجندها الدائمين وراء جلالته للدفاع عن المقدسات والمكتسبات. حفظ الله مولانا الهمام بما حفظ به الذكر الحكيم، وأقر عين جلالته بولي عهده المحبوب صاحب السمو الأمير مولاي الحسن وسموه السعيد مولاي الرشيد وسائر أفراد الأسرة الملكية الشريفة، إنه للدعاء سميع وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.